السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله دائما تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال يا رب وفي صحة جيدة. تحياتي لكم فين ما كنتو، داخل او خارج الوطن، اعزاز وغاليين، احلى متتبعين. شكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم والاصغاء ديالكم والحب ديالكم والوقت اللي كتعطيوني من وقتكم وحبكم في الله. خليكم معنا فيديو هذا الجزء الثاني. جاني فيديو طويل بزاف، نتمنى يعجبكم الجزء الاول. قولوا لي في التعاليق كيف جاكم الجزء الاول من الفيديو. هذا الجزء الثاني. هاد البلاصة سميتها المكافه، مشينا ليها، سقطنا الزيتون ديال بنت اختي وحنا وجاتنا الشتا. كنا عارفين الشتا غادي تجي، قالوا الشتا غادي تكون، والعلم عند الله دائما، ولكن كنتبعوا الاخبار ديال الطقس، قالوا غتكون الشتا وزربنا، ما سقطناش الزيتون بزاف، سقطنا غير جوج باش ما نكثروش علينا. يلا حنا بغينا نجمعوا حوايجنا ونجمعوا باش نجيو فحالنا، بدات الشتا علينا. وفيديو زوين ما شاء الله، كيف ما شفتوا الطبيعة ما شاء الله. شوف محمد ما شاء الله تبارك الله عليه، محمد ولد اختي هو اللي سقط لينا الزيتون، الله يحفظه ويحفظ وليداتنا ووليداتكم وليدات المسلمين اجمعين. تبارك الرحمن، اللهم بارك اللهم بارك وزد في ذلك. تبارك الله. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم وتشجيعاتكم، منتظرة دائما تعليقاتكم. الله يجازيكم بخير. حنا بقاتنا الشتا باقيين هنايا. شوفوا محمد مسكين، شوفوا محمد، شوفوا محمد فزقوم مسكن بالشتا. انا كان عندي داك ال bâche ديال الميكا لبستو وما فزقتش، في الحقيقة ما فزقتش، درت كاسكيطه ودرت عليه ال bâche وغطيت راسي، تغطيت، ما فزقت ما حتى شي حاجة. المساكن كانوا كيجمعوا هاد باش يوجدوا 4 ديال البهيمة، راه ماشي سهلة. تيجمعوا البيشان ويجمعوا الزيتون باش يزيروا هادشي والاخر، راه صعيب الحال شوية. وهنا غاديين فحالنا وما رجعناش من ديك الطريق اللي جينا منها، حيت ديك الطريق اللي جينا منها كان فيها الغيس بزاف اعزكم الله، مع الشتا، صعيبة شي شوية. وليلى اختي كتعرف واحد الطريق واحدة اخرى دزنا منها زوينة، كانت واحد العقيبه في الاول، ولكن في الاخر المهم الطريق زوينة ما فيها لا غيس لا حتى شي حاجة ومسرحه. دابا تشوفوها معنا، خليكم مع الفيديو. راح سير انا بان سير سير، دور ليهم دور ليهم دور عادور عادور دور ليهم دور ليهم دور ليهم. تعال تصورت انت وصورني. غطي راسك غطي راسك. لا غطي راسك بالقضية، غطيه بالشتا، حنا خليه باين مرضنا. ها الشتا بدات، ها هاي بتهرب هاي بتهرب. ها انا مؤخرة. الشتاء. هايني ولا مع سيرو سيرو بابا معلو اوه بعلو. يلا. هادو اللي كانوا مورانا يمكن.